الهدايا. أحلى شيء بالعيد ميلاد. okay، شو افتح اول؟ اي شيء، غمضي عيونك واختاري. okay. في رسالة. هدول اكيد شيء. You're very cool. What the? To say that? You're very cool. Oh. That's mine. Oh. Look, I wrote it together. Okay, Tom, you're very cool. Happy birthday. I'm so lucky to have you as my aunt. I'm so lucky to have Cookie in my life. Look at the drawing. ايه شفتها، شوف ال drawing. Not very. Wow. وهي انتي؟ طب نحن نشبه بعض ليش؟ Both of you are berries. صح. Okay، شو هون؟ افتحها، رسالة؟ ما حدا كاتب رسالة؟ يا الله سامي، خط سامي. شوف. Dear Auntie Sarah, you're so kind and useful. Where the useful come from? كملي. And you always give us good ideas. Okay, explain what is the good ideas. The places, the food. The things you do on Instagram and Snapchat. That's why you're useful. I am glad I have an auntie like you. Can I have a hug? Thank you, Sam. انت دائما بتعملي advices على السناب، فهو انت very helpful يعني. Thank you, Sam. Useful. Thank you. Useful. Useful لو سمحتي. Don't forgot the letter. يعني انا صدمت بس قريتها. Useful. الله. طب هي هديتي، فتحت هديتي اول ايه اول شيء. لا هلا عرفتي؟ ما اكتشفتي من الرسائل؟ Okay. ما في رسالة؟ ما في ماما، ما في. نحن مو شو بدكم؟ حبيبتي كل مرة كتبت لنا رسالة ضيعتوا لنا وقتنا فيها انت وجوزك تبعتي رسالة. ايه ايه. فنحن قررنا ما نكتب رسالة ابدا نهائيا يعني. بس اولادك كتبوا لي. Okay. تا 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 تا. مهما هيك هيك slow motion يا جماعة، عم استنى كثير slow motion. Okay okay okay، يلا 1 2. Wow Wow بجنن. Oh my God, لا لا، oh لا لا. كثير حلو. حبيته كثير، حبيته. كيف المقاس؟ كيف المقاس؟ شلحت خاتمي. المقاس هون. Big. هون تمام. بيتزغر. اوه. كثير حلو. كثير حلو. فرجيني ماما. اوبا، بجنن والله، بجنن يا عمي. I'm gonna need the number of that safe. ماما صغري صغري. بس حلو هون. هو ما هو بصير محبس. بس هو بصير محبس. إيه. صح؟ لحظة خلينا نشوفه هون. لا ما تشرحي هذاك. لا. ايه. لا بده تصغير بس بجنن. انت نعومة، انت نعومة. بجنن. ايه بتعرفي حطيه ورا محبسك على فكرة، ها بيزبط. بيزبط ايه صح. Yes، كمان كتير. بيزبط هون وهون. الله. My fingers are chubbier. يا حلو كثير. It's very nice. Thank you دندونة. I love it. حبيبتي. كثير كثير حلو. ايه شهادته معه كمان. عن جد تخرج من الجامعة. تخرج. الحمد لله. بامتياز. So متخرج الخاتم من الجامعة الحمد لله، شهادته موجودة استيعاب اختي بطيء. هاي ثاني مرة بحكي النكتة. ابصر لمين طالع. Wow. شو قصدك؟ ابصر بمين عم يضرب هلا هي. عم يضرب العيلة كلها. يعني ابصر لمين طالعة. شو قال؟ يلا close your ما eyes. بنعرف بقى شو قصده. العيلة كلها، وين العيلة؟ العيلة كلها. عملها بالترتيب. يلا. ايه. هاي next. هاي؟ هلا. من مين بتقولي؟ Wait wait, pause. ما حدا شايف. كملي كملي. كتب لها رسالة قبل ما تبدل كل الأولاد عاملة حالها مو شايفة. اسمه مو هون هي هلا. يلا. يلا ما في رسالة أكيد. أكيد. لا عن جد. لسه بدك تعملي حالك هاي أول ما حضرت هدية كيس انا هون. انا واحد. هي أول هدية منك. Oh my God cute. مصروف الشخصي يعني. حمودة كان بدي هذا اللون. يلا I wanna see it. بجد. Wow wow wow. برافو عليك. كثير حلوة. wow حبيبي. لعب على لبسك اليوم. كثير كثير حلو. هذا ال colors are trending هلا. Yes, it's trending. صح. Summer. Thank you حموده. او الها هي. إلى هي. لا thank you حموده، it's so nice. احلى شيء انه اول هديه. صح، اول من هديه مصروفه. من حموده، من مصروفه، لانه هو صار businessman. وما في الا عم ينزل على هالسوق يا حرام ويختار هدايا لهالبنات ويتعذب. بس يعني هو عم يتدرب فينا يعني، بس هي لما بدك بس فيها، مزوق خلص. والله. مزوق حبيبي. Okay okay هلا خلص. Okay. يلا. ليه اعداء نحن؟ ليه؟ انت مو الاخت الكبيرة؟ You know what؟ مالك. صارت قدامي خلص. سرعة البديهة. Okay، الهدية الثانية كمان ما في شهادة. كرت، ما في كرت. كمان بتخرج، إيه، كمان بتخرج، هلا بتخرج اكثر من اللي قبله. اكثر. جايب معدل اكثر. معدل، معدل اكثر. هاي من مين؟ ماماتي وباباتي. Yes. يلا نشوف. Everyone make a drum roll for this. يلا. 3 2 1. Wow كثير حلو. الحمد لله. Guys، رح تشوفوا لي خواتم جديدة. هذا كثير trending كمان. Wow. تلبسي هداك محبس وهذا بالايد كثير الثانية. حلو. مبروك يا مامي. عمي. لا. طب انا ما اخذت بوسه يا جماعة، انا مين باستك حموده شيء؟ ايه خلص منيح هيك. واخوك محمد كمان. بس already مش حال. بس انا كمان. دائما انت. حبيبي ابوكي بس يرجع اعطيه hug، ماشي؟ You're so embarrassing. يو يو يا سلام، حلو. مبروك. كثير حلو. Thank you مامتي، thank you بابيتي، thank you. Thank you، thank you. نروح بالضبط صغير؟ لا. متأكدة؟ وين بدك قيسه؟ هون. بال ring finger. هون. ايه. إذا هي خليه بصغر لك إياها. ايه Yes. شوي. Both. شكله بس هي عايزه هو خواتم دبه. لا بس هي مقاس اصبعتها دانا، هي مقاس اصبعتها 10.5. ايه. اذا بتحطيه على القالب 10.5. انا بجيب مقاس اصبعتي يا جماعة. 11 يعني. اذا ما زبط حبيبتي. هي دانا موجودة. وانا بلبسه كمان ايدي they're fatter لانه لسه حتى لو ما اجى على قياس اصبع جنى بتنصح، ما مشكلة، صح؟ بتنصحي. طيب خلص، مو انا فيني انصح كمان، مو مشكلة. Since this is the last، خلص خلصوا الهدايا. قولي I love you my sister اول. شوف شوف ال blackmail. يلا. وهيك بتكون خلصت فقرة الهدايا، ان شاء الله تكون عجبتكم. I love you my sister. سمحت لك طلقت اياها. Okay. بيت كتبت لك رسالة بتبكي، يعني حتبكي. أكيد. والله حتبكي. اكيد ما لحقتي، ما انت بدي هن كلمتين، هن كلمتين. Baby سارة. لا. عن جد؟ مو baby سارة. برافو عليكي، شو ما كانت اخذتي لي حقي. رسالة بتبكي. حلوة حلوة ماما. كان معك another chance، راحت عليك. حمرقها انك كتبتي رسالة هون. فيك تحطيها بال memory box. حلوة هاي الرسالة بتبكي. مو معروف من مين، رح انسى بعد سنتين. Who's this from? Okay. لا لا لا. كمان. متخرجة ولا لا؟ متخرجة. Okay. Okay، هاي بدها drum roll، هاي بدها drum roll. يلا. 3 2 لا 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 لا، اوه لسه ما في drum. وين يلا شوز. يلا. Wow كثير حلو. I love you. I know, I know. كبار مثل ما بدك اياهم هلا. مو سمر وحركات، عم بتجيب حلقات كبار. Yes, yes. Guys، ما حدا يقول لي ليش لابسه الحلقة كل يوم. كل يوم. مبروك يا. ما في بوس. ما في بوسه. والله في هون. والله ما لا يا الله حردك هلا. خلصتي حردك؟ خلاص حبيبي حردت، رجعي لها الهدية. رجعي لها الهدية. هي مشكلتنا، بنحبها ما عم نقدر نزعل منها. ما فيكم تزعلوا مني. ما عم نقدر. بالهنا يا قلبي بالهنا. وهيك كانت وهي فقرة وهي بتعرف انه الهدايا. ما بنقدر نزعل منها. انا غنية وبحب الهدية. انا غنية وبحب الهدية. انا غنية وبحب الهدية. يلبق لي. انا مجهز. شو انت بدك؟ الاصلي احلف مليون من مليون. من مليون من مليون. يلا صوري صوري صوري. عمر طبيت. صوري صوري يا حمار. صوري قبل ما يروحوا. خطير يعني. تعال يلا. اعملي zoom شوي. wait zoom، حطي فلاش. يلا خلصتي؟ wait استنى، لا انت صح. شكرا. بدي اصور مع سارة. تمام؟ سارة؟ بدها تصور؟ الصورة تمام؟ انت صورتي؟ الصورة تمام. بدها الصورة تصور؟ تمام؟ لا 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 تمام. بدها تصور؟ تمام؟ بدي هاي صار. هاي سارة. هاي سارة. حاضر، بدك شيء ثاني من جوا؟ لا لا. ام سارة مثلا، ابوها. سارة سارة. بس سارة؟ حاف؟ سارة؟ انت عم بيقول وين غيث؟ جيبوا لي اياه. سارة سارة، الشاب حكى لي قال لي وين هاي سارة جيبها. وين هي؟ مثل ما قال لي انا وين غيث مروان؟ يلا روح. مين هذه؟ هاي سارة. هاي جوزته. شو اسمك انت؟ عمر انا. اهلين. سلم. اهلين. صارت ولد هذه. تعال ما بدك نتصور؟ يلا صح تعال. نسي نسي، معلش. انت تمام؟ بخير. عيد ميلادها. والله انت بطل. يعني كم صار عمرك؟ انا عمري 24. يعني انت اكبر من اختي بسنتين. 23. 22. ما تمام. صار 23. ما صار. طيب بدك حد كمان؟ لا لا. اكيد انا عندي حد. في اولاد اخوات ساره. جنى، في ادم، في تيم. هاي اللي بدها تصور معك عادي. بس بتصور معك انت وياه. والله بطل. انت 900 مليون، 900 مليون. 900 مليون صح. ايه عادي تنادي لي جنى. مشهورة مليون مشهور. بدك تصير مشهور؟ ها؟ انا حتى بدي اتصور مع اخوانك وهدول. اخوان مين؟ هدول انت. انا بدي اتصور مع هدول؟ انت مغيب تتصور. اجيب لك اياهم هدوليك؟ تشجع برشلونة مثلهم؟ انا مدريد. هاي. عادي. شو اسمك يا حيوان؟ تعرف مين هاي؟ برشلونة؟ تعرفها؟ كفو والله. تعرف مين هاي؟ يعني خلص. هاي. جنى جنى. تعرفها يعني؟ لا بصراحة بس هي قالت لي. جنى كثير متابع شديد إلك وقال بده يتصور معك. هاي يا بطل. of course يلا. ها؟ شفت؟ التليفون وين؟ يلا. ليش جبتي تليفونك؟ ليه بصور التليفون؟ خلص بعدين عاقبها، بعدين عاقبها، حطها في الخزانة فوق. الطرف اللي فوق. يلا. لا لا هيك. هيك. يلا. حبيت الحركة. اليوم انا تخانقت معاها، بس لما عرفت انه هي انت تصورت معاها فانا صالحة انا وياها، وانا رتتت اول واحد اصلا من هذه. بالضبط. الله. انا كنت بدي اروح مع صاحبتي ياسمين. صاحبتك؟ رحت لقيت هذه، هذه لا، رحت انا قلت لها يلا ركبيني معاكي ليروحوا. هذه بتوترني، قلت لهم حيروحوا. عادي تصور ايه معك؟ of course. شوي عشان يزبطوا بس الكلمات مع بعض، لان ما فهمت شيء صراحة. ولك ايش هالخدود؟ انت حقيقي؟ انت اصلي؟ انا اصلي. انت حقيقي؟ انا حقيقي. حقيقي؟ عندك 900 مليون؟ 900 مليون؟ لا. كم؟ انت عندك 900. 900 مليون. اعمل له هيك. شماس. هيك هيك. يا شباب، بطل. انت كم عمرك؟ استنى استنى بس، وين حرف الكاف؟ وفي حرف الكاف و شو قلت؟ انتوا من وين؟ انت قول قول. لا هذه هذه. You don't like me, you don't like me. What's up? سلم سلم، تعال انا بصورك، روح روح سلم. في سنة. ايوه. اعمل هيك، اعمل هيك معه، do the box، يلا اعملي boxing. اوه تعال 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 تعال. لا لا، ال position، ال position. لا لا لا، شوف شوف، لا بده يعملوا هيك. ايوه يلا. okay، face off، face off. حيضربك هو مبدئيا، معصب. ها. يلا. okay. صوري بسرعة. ليش معصب؟ خلاص. اشوف الصورة، اشوف كيف. كثير مركز انت. ما في تاني؟ بس صورة واحدة اخذتي؟ ما انا هي. بس صورة واحدة اخذت؟ بدك صورة ثانية ليه؟ طول بالك طول بالك، بعدين بتدفع. طول بالك طول بالك، عادي سامحها سامحها سامحها، خلص خلص سامحها هالمرة سامحها. لسه عم بتشيك، ما حيزيدوا الصور اللي شيكت عليهم. عمر عمر يلا. انا متستر هاي الاسم تبعتك. المشكلة لو ما تبرد ما عمر حتصغر. اصرخ عليك. المشكلة لو ما تبرد ما حتصغر. استنى، انت حرف الكاف واقع منك صح؟ صح؟ انت بشو بتقرد بس بالكاف؟ انا لما كنت قدك كنت ما كان حرف الراء ضايع، كنت احكي سيايا. عم تضحك علي، ما انت ما بتحكي حرف الكاف. احكي كيلو. كيلو. شو؟ اسمعي. شو حكيت؟ مشغول الاخذ. مشغول. بس اعطونا جملة فيها كاف كثير. كنجرو. لا كنجرو حرف كاف واحد. okay. هاي. احكي. هذه هذه okay. مشغول مشغول. عمر عمر عمر، ما بيصير ما بيصير هيك. احكي كمان كيلو cucumber. كمان كيلو cucumber. ان شاء الله. والله جرب احكيها، اشوف بدي اسمعها كيلو منك. cucumber. والله بدي اسمعها منك. انت كم عمرك بس احكي لي. انا عمري 32. تزب. تزب. انا تزب؟ انت كم عمرك؟ ها؟ انا بقول 9. غلط. 10. 7. 7. أصغر. 6. 8. لا. 8 صح؟ احذر كم عمرها. كم عمرك؟ 12. 11 صح؟ طب انت هذه. هادي مش اختك؟ لا امي. مو طبيعي، رهيب. مين هاي يعني مين؟ شو بعرفني انا؟ شو بعرفني مين هي؟ عمر عمر. طب احكي كمان كيلو cucumber. طب الحين عاد اروح اوري له صاحبتي الصورة. عندك عندك شو؟ صاحبتك؟ عندك girlfriend؟ لا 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 لا. okay. هون شو؟ يلا bye. وين بدي اياك تحكي كمان كيلو cucumber مشاني والله، عشان والله الله بدي اروح الله. اوري لاصحابي ويروح، بدي اروح يتصور معك يعني ما لا ما لا خلص انت خلص، انا هلا رايح. والمفتاح شو؟ السيارة؟ سكوتر. فكرت كمان يا حبيبي. كمان كيلو cucumber. كمان كيلو cucumber. امان قولها والله لا اخليك، والله اخليك تروح والله هلا ما في والله. قول كمان كيلو cucumber. طب بس اسال سؤال. انت وين لحية؟ انت ملخبط، انا لازم احكي لك هالجملة. كي ايش؟ احكي. كمان كيلو cucumber. كمان كيلو cucumber. كم شو والله ما Cucumber. Cucumber. والله عم تحكيها صح. طيب وين عم بيحب يروح؟ واضح. احكي كم عمرك؟ طب والله والله. ضيعته. احكي كم عمرك؟ احكي كم عمرك؟ انا حطلع اعطيك اياه. تفضل هلا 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 بس. حاسة اللمس عنده انتهت. لا. لو سمحت. تفضل هيو هيو. ألو. هيو هيو. لو سمحت، احكي كم عمرك؟ 8. لا انت اسال. انت اسالني كم عمري. How much you ايش؟ يلا باي، شغل السيارة، يلا مع السلامة. انتبه بس ها على حد يتصور معاك بس قبل ما تروح. عاد تجيب حد يتصور معي. لا شكرا، خلاص انا تمام، انا انبسطت انه تصورت معك. okay تمام يلا. ما استوعبت. لو شافت خالد، لو شافت حتقتلنا بس. لا بس حتموتنا وتموتنا يعني. لا. والله كمان سنتين لا يعلقكم ميدالية. يلا باي، ما يحتاج سلام. يلا ماشي، ما يلا مع السلامة، مع السلامة.